شلونكم شباب؟ اليوم ابني قال لي جرب map ال keyboard. يعني انا قوي بال PlayStation، بس بال Roblox مو قوي بيها. نجرب. بابا، انا اعطيني، انا اعرف، انا. هسه خل اجرب انا بعد. انا ليش اجيت بقناتك؟ غير اجرب يا حبيبي. شوف انت، ما اني انت متعود على السرعة. هنا هنا. انا هسه اول لعبة الي، سريع كلش، ما اقدر مثلكم. تقدر شوي. يمكن ابطئ. اي، حمود يقول تقدر تبطئ. اوقف. هذا صوت من يموت كلش مزعج. نسوي سرعتنا 90. هذا تريدون يعلمكم شو؟ لا، زين، okay، دوسة. okay، صارت 90. ايه، دوس هسه. وين هاي؟ هي هاي صارت بطيئة. كلش زين، هاي السرعة احسن. هسه ما تقدر بعد تعمل هواي جولات. عمي، صعبة هاي ال map يا شباب. يعني شنو، كبرت، صرت كبير، ما اعرف بالالعاب؟ لا والله قفزت. قلت لكم ما متعود اني. يعطيني PlayStation، يعطيني ببجي، بس والله اقدر اوصل هاي شنو هاي؟ والله اقدر اوصل لمرحلة، اقل شي فد مرحلة 20 المفروض. إيه، ليش بعيد؟ ترى بعيد. لا، ترى عادي يموت. اوه، عمي، اروح بعيد لازم. الظاهر اللاعب مالتي سمين كلش. اوقف اوقف. والله هم سريع، إيه. وقف. هاي وقف. شنو؟ تختفي. هاي اسهل شي guys. يبا، هاي هسه وين اروح؟ لازم وين اروح؟ وين اروح؟ منو منو؟ وراها وراها. وراها؟ وقف وقف، خل امشي تجي. بالقاع. خل تجي، انزل وراها، إيه، وراها. الحق. إيه، قفز قفز. والله هاي يا مستوى وصلت. هاي شنو؟ مستوى بس 5. هيجي؟ اي، بس هيجي. سهلة هاي، سهلة guys. لا يا guys، انا ما اقول guys، اقول شباب شباب. لا يا شباب والله. هاي ما تقدر. صدق؟ شوية صار سرعتك، سويها 100، 200 هم زينة. لا، 200 بس كل سنة. 150. okay، هسه بس اصعد وراها وين اروح؟ اي، اصعد، بس اصعد. شنو هاي؟ غير تقول لي. بس اصعد بدرجة. ها، يعني هاي كل اللي اقدر له يا guys. هاي راح اعطي. تعال حمودي، التجرب. خلينا نشوف وين. سوي سرعتك كلها ذات. معقولة؟ هي كم تحسن سرعتي؟ مني؟ بابا، كم سرعتي؟ ها، 300. 300. بابا، بس مو اقدر اسويها 300. بابا، ايش اقدر اسوي؟ بابا، ايش اقدر اسوي؟ لا لا لا. بس هي راح تصير 300. يلا احكي هسه. هلو شباب، اليوم انا راح اراويكم مهاراتي. الله، كيفك؟ ما شاء الله، قولوا ما شاء الله شباب. شباب، انتم هم تلعبون PlayStation؟ تحبوه لو بس Roblox تلعبون؟ كتبونا اوقف، خلنا نوصي صوت اللعبة شوية شباب، لان اعتقد صار صوته. وين الاعدادات؟ لا، مو اوقف اوقف اوقف. كم؟ منا. هيك زين، يلا. ايه، هاي اوقف هيجي. يلا. اعطيهم نصائح حمودي، نصائح حتى يعبرون ال map. هلو، اكو غش، تغشون. هاي شنو غش؟ تلقون هاي على شكل هيك لون بنفسجي دائري، تضغطون عليه تلقون انتو كم عندكم كروت، هواي تنتقلون. انا اقدر انتقل لاخر شيء. بابا بابا. شوف، انا اقدر اغش حتى بهاي الجولة. شوف. وين تروح؟ مو اروح هيجي، اصعد الدرجة، اكو هناك مكان نوصل له، باعوا هذا نجي بيه ونجي هنا ننطب بهاي، كملنا بسرعة. هاي متى اعرف اني بس انت وين وصلت؟ متى اي واحد يركض ورانا. نفس ال map هاي؟ قدمت هواي يعني؟ قدمت هواي، قدمت هواي. حلوة. احد يركض ورانا. اخذ الكاس. لا لا، اقدر بعد هواي اقدر. بدك إلا اخذ غش. الكاس. والله لا غش. لا، لا تغش. طبعا عندي هواي فلوس. احكي افيد المتابعين، انا ما احتاج. شباب، انا ما اقدر اعبر هاي الجولة لان هذا كل صعب. هاي القمزة ما اقدر، هاي قمزة عالمية ما اقدر، كل صعبة، فاخذها هذني. okay، هسه اكمل اللعب. انا علىكم اكو عالم ثاني انتم ما تشوفوه، مو فاني راح اطب له. هو مطلوب 120، انا 169، فراح اطب له. هاي توشة دا تلعب ومسوي يمنا هوسة، شو تسوي؟ ما نقدر نقولها لا. توشة احنا نحبها. تحبين المتابعين؟ تقول لا. ما عليكم بيها، ما عليكم، هي صغيرة عمرها 4 سنوات. مو 4 سنوات، 4. بس 4، مو 4 سنوات. بابا جمع لي هاي 100 مليون. شلون تجمع؟ هاي 15 4 مليون، هذه 100 مليون. شلون تجمع؟ ما أعرف. يعني هاي يصير 108 مليون. هاي شو مليون. ايش قد يريدون؟ 100. وينه؟ 100 100 مليون. مليون. ها 36، 31 مليون انت هسه. هسه انا ماخذ هاي. هاي أول مرة تجربه؟ لا لا، نجربه هواي، نجربه، فما اخذ هذني. يعني هاي يا متابعين، تعرفون انتم لازم تحصلون ايش قد؟ هذا 120 شنو؟ 100، هذا 104. لازم مستوى 120 يلا يقدر يطب لها هاي ال map. 100، هاي 160، هاي 169. هاي صعب. يلا حاول توصل لمرحلة زينة حتى نطفي الفيديو وننشر لهم فيديو ثاني بعدين. بابا مين خلوا له like، خلوا له تعرف اشتراك. تعرف مين اصيد دجاجة؟ لا يا حبيبي، اسأل شباب، كتبوا له مين يصير دجاجة، ما اعرف انا باللعبة زين. شنو؟ لا، عوف عوف، لا تجرب، هن هم هسه يكتبون. يلا حاول توصل مستوى زين حتى نخلص. المستوى 960. لا، هو بس تاخذ كأس، تريد هذا او وراه؟ يلا كافي. باي شباب. الله وياكم.